كلنا لا نقبل أنه إنسان منبر يرتقي منبر وهي أعواد يرتقي، والمعركة وحمل وطيس بين الإمام الحسين ويزيد، وحمل وطيس بين الإمام السجاد وبني أمية، وحمل وطيس بين الإمام الصادق ومثلا منصور الدوانيقي، وبين موسى وفرعون، وبين إبراهيم والنمرود أو رسول الله وقريش. في ذلك الزمن أي منبر لا يتطرق إلى الحق والباطل في ذلك الزمن هو منبر علماني، هو منبر ليس حقيقي. نحن الآن نلعن ذلك المنبر، نقول له كيف ترتقي المنبر وابن بنت رسول الله يريد أنصار وأنت لا تحشد الناس إلى نصرته؟ كيف ترتقي المنبر ومسلم عقيل في الكوفة وأنت في الكوفة وفي خضم هذه الجغرافيا والزمان والمكان، ومسلم سفير الإمام الحسين وليس بمعصوم نائب الإمام ويريد الأنصار ومبلغ من قبل الإمام الحسين، وارتقيت المنبر وجئت بمصيبة الزهراء ومصيبة الأمير ومصيبة الإمام الحسن ومصيبة رسول الله والأحداث التي جرت، وقرأت القرآن وتلوت القرآن، ولكن لم تتطرق إلى مسلم. هذا منبر علماني، منبر هزيل. المنبر الحقيقي هو من ينصر الحق.